السلام عليكم. اليوم في مطبخ ام وائل ان شاء الله راح ندير لكم كيكه. هاد الكيكه تجي بزاف بنينه. واش فيها هاد الكيكه بالسميد والفرينه، يعني نخلطوا السميد والفرينه لكن تجي بزاف بنينه وتجي خفيفه. واش راح نحتاجوا في هاد الوصفه؟ نحتاج 4 حبيبات تاع البيض، نحتاج 2 علب تاع ياغورت اختياري. انا خيرت ممزوج النواه كوكو جوز الهند، لكن انت خيري 2 علب كيما حبيتي، يعني معطر ولا فراز ولا يعني اي 2 علب، المهم 2 علب تاع الياغورت. القيس راح نقيسو بالعلبه تاع الياغورت، راح نديرو 2 علب تاع السكر، 2 علب تاع الزيت، 2 علب تاع السميد الرطب، 2 علب تاع الفرينه، وزوج خميره الحلوى. يعني وصفه ولا اسهل. نبداو بالطريقه. اذا ندير البيض تاعي، 4 حبيبات تاع البيض، كيكه يوميه يعني مليحه لكل يوم وتجي بنينه. ندير هادو لي بلاط تاع الياغورت تاعي. هنا كيما قلت لكم الياغورت كيما حبيتو، هنا ماكش مجبره بهذا الذوق هذا، فقط انا نحبو درتو. تي ديري واش حبيتي، واش عندك في الدار ديري. المهم 2 علب تاع الياغورت. اذا نديرهم، ندير المقادير السائله دائما مع بعض كلها. من بعد واش ندير 2 علب تاع السكر. اذا نقيس دائما بالعلبه تاع الياغورت. 2 علب تاع السكر، 2 علب تاع الزيت، اذا نخلط الكل مع بعض مليح. هنا راني شعلت الفرن تاعي قبل ما نبدا نخدم الكيكه تاعي على 180 درجه. اذا نخلطوا المقادير مع بعض. الا حبيتي تخلطي بالباتر خلطي بالباتر، يعني لك الاختيار. ندير 2 علب تاع سميد رطب. السميد لازم الرطب، مديريش الخشين لانه الخشين يشرب. اذا هذه العلبه الاولى راح يعطيها واحد الذوق، يعني ما شاء الله الياغورت والسميد هذه الكيكه هذه. العلبه الثانيه. الان نزيد 2 علب تاع الفرينه. الاخوات كلهم يحبوا المقادير المضبوطه، انا وحده منهم. علبه تاع الفرينه، نزيد العلبه الثانيه، العلبه الثانيه. ندير معاهم 2 كيس تاع خميره الحلوى، الوزن 10 غرام. نديرو كيسين. نخلط مليح. وكيكه تاعنا راهي جاهزه، يعني في دقائق توجدي ديال هذا النوع تاع الكيكات اللي فيهم الياغورت تبدا طيب، تعطي واحد الرائحه في الدار، يعني ما شاء الله. اذا هنا في الرخا في ان مول، ها هو المول تاعي. درت له الفرينه، درت له الزيت ودرت له الفرينه. المول اللي حبيتو ديروه المول. نفرغ خليط الكيك تاعنا وندخلو للفرن على 180 درجه. كما قلت لكم الفرن تاعي شعلته قبل ما نخدم الكيكه تاعي، ونخليها حتى تطلع تحمر. كي تدخلي الموز تخرجيه ناشف، في ديك الدقيقه نحيها. اذا ها هي الكيكه تاعنا واجده، ندخلها طيب ونلتقي فيما بعد ان شاء الله. اذا ها هي الكيكه تاعي وجدت بعد ما طابت، خليتها حتى بردت، نحيتها من المول تاعها، زينتها تزيين عادي. بما انه درت انا لداخل
ممزوج نواه كوكو، عملتها بلا نواه كوكو من الفوق، مربى ونواه كوكو. راح نقسمها امامكم باش تشوفوا القوام تاعها كيفاش عامل من الداخل. بسم الله. يعني تجي خفيفه كما قلت لكم، مش راح تجينا ثقيله. راح يجي الذوق تاعها مغاير على الكيكه اللي ما فين نديروها غير بالفرينه. جربوها. اذا ها هي الكيكه تاعنا. بسم الله. شوفوا كيفاش تجي، يعني والداخل تجي رطبه، يعني كانك مشربتها باي سيرو، وحنا ماناش مشربينها، يعني تجي رطبه كما نقولوا حنايا، تجي مشربه يعني من عندهم. ها هي الكيكه تاعنا واجده ان شاء الله. يا ربي تنال اعجابكم، وانا متاكده اذا جربتوها راح تعجبكم ورايحين تجربوها، لاني راني نشوف كامل تطبيقاتكم ما شاء الله. وإلا عجبتكم الوصفه تاع اليوم ما عليكم غير ديروا جيم لا فيديو، تشاركوا في القناه حتى يصلكم الجديد، والى الملتقى ان شاء الله مع وصفه جديده، والى اللقاء.